السلام عليكم. هنكمل بعض المصطلحات الموجودة اللي بتستخدم في صاج التكييف. الصاج السمك بتاعه بيختلف، بيبقى فيه سمك 6 مللي و7 مللي، وده بيختلف على حسب الجيج او البريشر اللي بيتحدد له. بيبقى فيه اكسل شيت كده، انا ممكن انزله لكم في الديسكريبشن، بنحدد على اساسه الصاج ده هيكون 6 مللي، هيكون 7 مللي، في النقط دي كلها. كمان هنقول نقطة، الصاج، في صاج بيتجمع سحابة وشوط، يعني في صاج بيتجمع كدر. الصاج ده بيتجمع كدر، بحط له كورنر هنا زاوية وبضربه بمسامير، وبعد كده هنا بجمع بجاسكت. دي بنقول عليها دسرة. يفضل ان الصنايعي اثناء تجميع الدسرة دي بعد ما يخبط براس